السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا لا موديليزاسيون ديال هاد لا بيس كوليي. غنشوف فيها لابليكاسيون ديال بليزيور اوتي ولا بليزيور فونكسيون افونسي في لاتوليي بار ديزاين. غنشوفوا لا فونكسيون كومبينيزون، لا فونكسيون كوك، لا فونكسيون كوب ou la fonction surépaisseur ou la fonction dépouille. Alors بقاو معنا باش تشوفوا لي ديتاي و لي زيتاب دو موديليزاسيون ديال هاد لا بيس. Computer aided design. Computer aided design. السلام عليكم. باقيين ديما مع لي زيكزارسيس ديال لاتوليي بار ديزاين ومع لا بارتي الثانيه ديال لي فونكسيون افونسي. ديجا شفنا لي فونكسيون افونسي في لاتوليي بار ديزاين في هاد لا فيديو هادي. من بعد شفنا واحد ليكزارسيس ديال لا بيس كاناليزاسيون اللي شفنا فيها سورتو لي فونكسيون نيرفور و لي فونكسيون رينور. في هاد ليكزارسيس هذا غنشوفو هاد لا بيس اللي سميتها كوليي. غنشوفو هاد لي فونكسيون هادو لابليكاسيون ديالهم في هاد لا بيس. الوغ بالنسبه لهاد لا بيس هي بيس مولي. il sera mieux ان تدار لي زوبيراسيون بوليان، ما حنا مادام مازال ما شفناش لي زوبيراسيون بوليان غنخدموها بهاد لي فونكسيون هادو، وتكون فرصه باش نشوفو لابليكاسيون ديال هاد لي فونكسيون. نبداو على بركة الله. ندخلو لاتولي ولا الكاتيا اتولي بار ديزاين، سميو لا بيس كوليي. البلان ديال لا بيس هو هذا. الوغ بالنسبه لاول فونكسيون اللي غنبداو بها هي لا فونكسيون كومبينيزون. غنديرو واحد لا كومبينيزون ما بين لا فيو دو فاس وما بين هاد لا كوب هادي، لا كوب ا. وكنحاول نرسم دوز اسكيس فيه هاد لا فورم و اسكيس فيه هاد لا فورم، وغنخدم لا فونكسيون كومبينيزون. ابخي عاد باش غندير لي دو ترو اللي كاين عندنا. هاد ترو هذا ديامتر 20 و لوطخ ترو اللي فيه الديامتر 26. ميمكنش ليا انتيغري لي ترو في لي زيسكيس ديال الكومبينيزون، حيت الكومبينيزون ما تتقبلش بليزيور كونتور في ليسكيس ديالها. صافي من بعد ما نديرو هاد لابارتي غيبقى ليا بارتي اللي الوسط اللي خصني نحيدها. دونك هنا غندير اون اوتر ميثود باش نحيد هاد لابارتي اللي لداخل. دونك نبداو بهاد لابارتي. الوغ كليكي على هاد البلان اسكيس بوزيسيوني ديما اوكي. نخدم لا فورم اللي كاينه في لا فيو دو فاس، لا فورم هادي. غير هاد لابارتي هادي اللي كتبان هنا انكليني، هادي غير الانترسيكسيون ديال لا سيرفاس بلان مع هاد لو تيوب اللي كتعطينا هاد لا فورم. الانترسيكسيون ديال لا سيرفاس بلان انكليني مع هاد لانيزاج هذا او هاد الترو هذا هي اللي عطاتني هاد لا فورم هادي بحال هكدا. الوغ نخدمو هاد لابارتي. عندنا واحد الساكل اغوش الديامتر ديالها 28. ابخي عندي واحد لا فورم بحال هكدا هكدا. نرسم غير لا موتي، لازم عندي لا سيميتري، عندي خاصني طونجونس ها هي واحد لا دروات فيرتيكال. دونك هنا عندي واحد لاكوت 60. دونك هنا نديرو النص، نديرو 30 باردون 30. بقى ناقصنا لا ديستونس من هنا حتى لهنا.
هاد لا ديستونس سوا نديرو 50 زائد الغايون اللي هو 38 على جوج، اولا ندير هاد لاكس ونكوطي بارابور ليه. غندير هداك لاكس حيت نورمالمون نحتاجو بليزيوغ فوا، كندير ليه بحال هكدا اكس فيرتيكال. نقدر كاع نخليه نخرجو على برا اون كومبوزون سورتي باش يبان لي على برا، حتى غنحتاجو من بعد عاد باش نبوزيسيونيه هو بعيد ب50. عاد باش لا ديستونس من هنا حتى لهاد لاكس قلنا 38 على جوج، قلنا 38 على جوج. ندير ميغوار نسوبريمي هاد لابارتي باش يكون عندي اسكيس فارمي. ساليت من الاسكيس الاول. بالنسبه للاسكيس تاعي ناخد هاد البلان، بلان بيربونديكولار على البلان الاول. l'esquisse positionnée, inverser HV, inverser V, ok. Alors, هنا رسم لا فورم اللي عندي في لا فيو دو dessus كوب AA. alors عندي واحد السيركل هنا، هاديك السيركل عندها لا كوانسيدونس مع هاد لاكس، ما بغاش يديتكتي ليا لاكس، ماشي مشكل. ايه هكذا ديامتر 38. نقول لي هاد البوان عندها كونسيدونس مع هاد لاكس باش يعطيني فوالا هاد البوان عندها مع هاد لاكس لا كونسيدونس. فوالا هذا باش نكمل لا سويت بحال في ليسكيس الاول. عندي واحد لا دوغوت انكليني، عندي واحد لا دوغوت فيرتيكال. دونك لا دوغوت فيرتيكال فيها 13، دونك انا تنرسمها بالنص مواتشي، دونك 6.5. هاد لا دوغوت هي الجنب ديال السيركل ديال السيلندر، يعني بعيد على السونتر ب 28 على جوج. غنديرو 28 على جوج هنا 14. دوك هادشي اللي كاين. ناقصة هنايا لا طونجونس، هذا عندنا هنا لا طونجونس. غندير ميغوار بارابور لهاد الروبير هذا باش نمسح هاد لابارتي ونخرج من الاسكيس. دونك سالينا لي دو زيسكيس. يكفي دابا ندير لا فونكسيون كومبينيزون. الوغ كومبينيزون اوكي. الاسكيس الاول هو هذا، الاسكيس الثاني هو هذا، اوكي. فوالا الوغ لا سويت نديرو لي دو ترو. الوغ الترو الاول غيجي في هاد لو بوان، دونك ناخد لو بوان باش يعطيني لا كوانسيدونس. ناخد لو بلان اللي هو هذا، diamètre 20 diamètre 20 وندير jusqu'au dernier. اوكي دونك هادي لا بارتي الاولى. البارتي الثانية عندي في هاد لو بلان. يفو فيغ اتونسيون حيت الا اختارينا هاد لو بلان غيعطيني واحد لو ترو انكليني. سي ميو نختار هاد لو بلان باش يعطيني لاكس بيربونديكولار على هاد البلان. غندير نختار هاد البوان باش تكون كوانسيدونس هنا. كليكي على ترون، كليكي على هاد لو بلان. فوالا لو ديامتر 26 نديرو 26 جيسكو ديرنيي. اوكي سا مارش. هادي لا بارتي التانية. الوغ لا سويت نرجعو للبلان ديالنا. دونك هنا باش نقص لا ماتيير من هاد لابارتي هادي، تكون عندي هاد لابارتي فيد.
باش تكون لا بيس خفيفة. هذا هو لوبجيكتيف من هاد لابارتي اللي محيدين من هنا. وعاد باش نحيدها من الجهة الأخرى، وعاد باش عندي لابارتي ديال لي كونجي كاينين هنا وتيتعاودو في بارتي أخرى. عندي هنا واحد ديبوي على حساب باش البيسة تحيد من المول ديالها. عندي الديبوي هكدا، ديبوي في الجهة الأخرى. دونك البلان دو جوا جاي في الميليو. دونك انا جو بريفير نقسم البياسة على النص، نخدم النص عاد باش نعاود ندير ليها لا سيميتري. او باش نقسم البياسة على النص على جوج غنخدم بلا فونكسيون كوب. لا فونكسيون كوب هي هادي، غنكليكي لا كوب. دونك هاد لا فونكسيون ساهلة، تتكليكي لا فونكسيون تتكليكي على البلون اللي باغي تكوبي به. البلون اللي عندي انا هو هذا، فوالا. غير هنا خصني نرد البال واش هذا هو البلون اللي بغيت. وي دونك هنا فين كتبان هاد الساكل على اليمين، دونك البلون هو هذا. اوكي. هنا ملي تيديرنا هاد لا فليش لتحت، يعني لتحت هو اللي غادي يخلي. فوالا خليه بحال هكدا، نخدمو لابارتي اللي من هنا. الوغ من بعد بغيت نخوي الوسط، دونك هنا نرجعو لهاد لا فيو دو فاس. عندي هاد ليبيسور هادي ولا هاد لا ديستونس هادي هي باينة في لا سيكسيون سي سي. لا ديستونس 4 عندنا بلان سيميتري حتى في الجهة الأخرى ديستونس 4 لتحت تا هو لا ديستونس 4 هي هنا. مي حنا ديجا قسمنا لا بيس على جوج، يعني هنا تكون عندنا هنا غير جوج، يعني ماشي لا ميم ديستونس. بالنسبة لهاد لابارتي هادي عندنا لو ديامتر 28 وهنا لو ديامتر 20. دونك 28 موان 20 هي 8 سور 2 تعطينا 4. دونك عندنا هنا 4 هنا 4 هنا 4. لتحت عندنا غير جوج مليمتر. وفي الجنب في هاد لابارتي هادي تكون عندنا 38 ناقص 26 هي 12 على جوج هي 6، يعني هنا 6. لا ديفيرونس في ليبيسور كاينة هنا وكاينة لتحت. الوغ انا سكو جو بروبوز نخدم بلا فونكسيون كوك باش تخوي لي هاد لابارتي. نكليكي على هاد لابارتي، وهنا في ليبيسور بانت لينا واحد ليبيسور كتعاود بليزيور فوا 4 4 4 4 4 4. هي باش نخدم عندي 4. اوكي. غيبقاو ليا لي زوطخ بارتي اللي فيهم ايبيسور ماشي هي اللي بغيت، غنزيد فيهم هاديك الساعة. الوغ بالنسبة لهاد لابارتي عطاني 4 الوغ كو انا عندي 6، دونك باغي يزيدني جوج في ليبيسور. غنكليكي على سور ايبيسور ونكليكي على هاد لا سيرفاس، نقول ليه زيد لي هنا واحد 2 مليمتر. اوكي هنا راه زادني 2 مليمتر. الوغ الا جينا نكالكوليوها سيرفاس هاد لا سيرفاس مع لا سيرفاس هنا ليبيسور 6. فوالا اوكي. في زوطخ سيرفاس عندي من هنا لهنا عندي 4، الوغ كو ديجا انا غندير لا سيميتري وخص تبقى عندي من بعد لا سيميتري تبقى عندي 4، يعني خص تكون عندي غير جوج، يعني هادي خصني ننقص منها. بالنسبة لي زوطخ هادي راه تكون فيها 4 مادام انا درت 4 في الكوك، هادي تا هي تكون فيها 4. اوكي. وهنا ما بين هاد لا سيرفاس و لا سيرفاس ديجا كاينه 4. دونك بالنسبة لهاد لي سيرفاس مزيان فيهم 4. اوكي بقات ليا لا سيرفاس لي لتحت هادي خصني نقص منها 2 مليمتر. كليكي عاوتاني على سوري بيسور، كليكي على هاد لا سيرفاس وهنا باغي نقص، دونك ندير موان 2. هنايا ولات عندي غتبقى عندي نورمالمون 2 مليمتر. فوالا دونك كليكينا على البلان. اوكي المهم راه 2 مليمتر باينة تماك. الوغ شنو بقى ليا؟ بقاو ليا لي كونجي، بقاو ليا لي لا بارتي ديبوي. دونك هنا نورمالمون خصني نسبق ديبوي عاد باش لي كونجي. الوغ بالنسبة لديبوي عندي واحد لونغل دو 4
هنا في الجناب كان نخدم هاد لونغل هادي ولا هاد ديبوي. الوغ نكليكي على ديبوي، كليكي على هاد لا سيرفاس، هي لا سيرفاس غادي ديبوي راه تيبان لي بان راه مشى معاها كلها مزيان. لونغل دو ديبوي هي 4 دوغري. هنا تيطلب لي لا سيرفاس ولا ليلمون نوتر، يعني اللي ما يتبدلش. نورمالمون بالنسبه لينا ليلمون نوتر هو البلان دو جوان، هو هاد لو بلان هذا. اوكي خصنا نردو البال لونغل فين مشات، هو بحال غادي يكبر لينا هاد لا سيرفاس الوغ كو حنا بغينا يصغر هاد لا سيرفاس هادي. الا درت ابليكي تبان لينا بان غاديه تكبر. خصني ندير ليه خصني نبدل هاد الفلاش هادي في لو سونس انفيرس. فوالا بور لانستون الا درت ابليكي يعطيني هكذا مزيان. اوكي هاهي لا بارتي اللي بغيت هنا مزيانه. بقاو ليا لي كونجي. الوغ بالنسبه لي كونجي ديجا عندنا هنا الفوق عندنا 1 مليمتر 1 مليمتر. دونك ناخد هاد لا بارتي ولا ناخد الداخل هو الاول باش يعطيني هنايا الكونجي. بالنسبه للداخل عندي 1.2، يعني الداخل كله فيه 1.2. الوغ عندي هنا وعندي هاد لي زاغ كلهم فيهم 1.2. اوكي بقى ليا لا بارتي لي الفوق هنا وهنا عندي 1 مليمتر. هنا في الثلث نبدا بالداخل باش من بعد في لا سيليكسيون ديال هاد لابارتي يدور ليا على هاد لاغي كله. هادشي علاش خديت الوسط عاد باش لابارتي اللي كاينه على بر. سالينا من هاد لابارتي دابا يمكن لينا نديرو لا سيميتري. كليكي على سيميتري وكليكي على هاد لا سيرفاس. اوكي هنا هي لا بياس بقات خاصها حاجه وحده هي هاد لا دوغوت مخصهاش تبان. دونك خصنا الوسط تكون عندنا واحد الغايون ديال 1.5. الوغ كليكي على هاد لاغي باقا واحد لابارتي زايده فيه هنا. لا ميم شوز بالنسبه لهاد لابارتي اللي هنا. ونكليكي هنا على كونجي داغي فيه 1.5 مليمتر. اوكي هنا نكونو سالينا لا بياس ديالنا بهاد لي فونكسيون هادو. دونك خدمنا كومبينيزون، خدمنا لي دو ترو، خدمنا كوب باش مينيميزيو في لي زوبيراسيون ابري، خدمنا ايبيسور كوك او ايبيسور باش نحصلو على لي زيبيسور اللي بغينا، و ديبوي في الاخر و لي كونجي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع اون اوتر بياس اكزرسيس اخر في لي فونكسيون افونسي في لاتوليي بار ديزاين. السلام عليكم.